لك شو القصة؟ لك شو صار؟ ليش هيك عامل فيهم؟ لك أنا شو دخلني؟ هن اللي اجوا لعندي، أنا كنت قاعد لحالي بالقهوة، بس تكرم رح أحكي لك القصة بالتفصيل. ليه؟ هذا الفريق كان جاي من الجهة اليمين اللي عندك، والفريق الثاني كان جاي من الجهة اليسار، فاتوا ببعضهم وهن كانوا مستعجلين، وبتعرف بالعجلة الندامة وبالتأني السلامة، لهيك صاروا بالأراضي المسكونة. الاستعجال مصيبة. خبر دكتور. حاضر غطش رح خليني نزق. بس اركض على مهلك انت الثاني، لأنه السرعة هي اللي عملت الكارثة، ما هيك حضرة المدير؟ اصحى حدا يستعجل. إذا بدك رأيي بصراحة اتركهم يفتصوا هون بلا مشاكل. إذا حدا سأل عني أنا مالي سائل على حدا.